مرتاح. ام فواز، هلا انت ليش كل اولادك نكديين؟ هلا على البخل اذا قلنا وراثه في اثار ملموسة ونحن معينينها على ارض الواقع. بشهادة انك صرتي قارطه 3 رمانات ولا خطر لك تعزمينا، بس على النكد اكيد مو منك، لا والله انت فرفوشه. بس جدي كان نكدي. ايه كل رمان كل. لا يكتر خيرك انك خطر لك تعزمينا، ما جاوبتيني ستي. جدي كان نكدي؟ لنعرف اذا الشغلة بالجينات بلا ما الواحد يتجوز ويجيب اولاد ضحايا. شايف ابوك؟ ايه. 100 مسا بيمسيه عن جدك. يا عفو الرب. صحيح كيف مات ستي؟ انجلط. ستي السبب المباشر جلطة، بدنا السبب البعيد وغير المباشر. شو هو؟ ابو رزق اخذ له دوره بسقاية. هلا تقنعيني انه نزل شاف ابو رزق اخذ دوره بالسقاية قام هيك راح انجلط بكل سهولة؟ لك لا لا، هو اخذ المنجر راح يقتله لابو رزق، قاموا العالم بعدوه عنه، حصر حصر قام انجلط. يعني هو كان طموحه يصير مجرم، ولما حرموه من طموحه انجلط. طالبينكم فزعة والله، مو هيك بتقولوا؟ انت من يوم اللي اجيتي وبلشت المصايب تهل علينا. خير شو بدك؟ حكى معي ابي. محول لك شوال مصاري وبدك مين يعاونك على عتلته؟ لا، ابنه رفيقه هون بالمنطقة وانقطعت فيه السيارة وما بيعرف حدا. ملا نطرة بهالشوب والله. بابا ما قال لي مشان تتعاطفوا معه. لكن شو بده ابوك؟ مشان تساعدوه. فوق انه ما عم يبعث لنا مصاري لسه بده يبلينا. هلا انتم خدوا رامز وروحوا شوفوا للشب وزبطوا له اموره، وانا كل شيء فيه مصاريف سيارة، اكل، غدا علي. هلا نحن اذا اخذنا موتور توفيق ورحنا عليه وفرق الحساب بين توفيق وبين رامز الحياة لطشناه لجيبتنا، يأثر شيء؟ نوراس my eyes بلا غلاظة، بعطيك قد ما بدك مصاري، بس انت لا تزود وش بابا مع رفيقه. اصلي عندنا مهمة، ننطلق سريعا. شكرا شكرا تيتي حبيبتي، تعي تعي لقلك يا بيضة يا حلوة يا مرباية، من بين 4 رمانات خبيت لك أطيب رمانة.